خالتها. صافي ما قالت لها شوفي ما غتزيدي تاكلي من حتى شي واحد، غادي تجلسي وتسكتي وما غتاكلي من عند حتى شي واحد، من عندي انايا، وانا راه عارفه راه اش كنطيب لك والماكله كاملة نقية. صافي بدات كتاكل غير من عند امها، ما كتاكلش ماكله الزنقه، ما كتاكل من عند حتى واحد، ولات شوية بخير. جا ايمن من الامارات، سبق والديه سيمانه قبل باش يلا يبدا معاه التحضيرات، يوجد معاها، يشري لها الذهب، يشري لها داكشي اللي خصها. فهاديك السيمانة مشاو يشريو الذهب، كانوا كيطراو مشاكل خفاف ما بينها وما بين العائلة. عندها بنت خالتها في نفس العمر ديالها، وكانت كتبقى دير ليها دوك les gestes، ويسرى هي قلبها ابيض وما كتسوقش لهاد الحاجات. صافي كانت كتقول عادي، انا سهل عليا ربي غنتزوج، بنت خالتي باقي ما تزوجاتش، ماشي مشكل غنصبر عليها. صافي بقات بشوية بشوية عليها، كتسايس مع بنت خالتها. مشات شي راجلها شرا ليها الذهب.